بسم الله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد. اليوم بإذن الله جيت نبارطاجي معكم هذا الوصفة الرائعة تاع رغوة الكابوتشينو بدون نسكافيه. كما نعرفوا النسكافيه راهي غالية وزيد رانا مقاطعينها، وكامل نحبوا الكابوتشينو. ما جبت لكم هذه الطريقة باش نقدروا نشربوا الكابوتشينو في اي وقت، والرغوة هاكو تشوفوا فيها درت كمية ما شاء الله. ونقول لي دخلوا لاشين تاعي اول مره، ما تبخلوش عليا بابوني وجيم اذا عجبتكم الوصفه.